عسلامة، ايش نحوالكم؟ شعاملين؟ حسيلو امي اليوم باش تعمل شربة شعير بالكعابر متاع اللحم مفروم. قلت لها لازم نصوروها على خاطر سيدي رمضان قرب وبرشا منكم يستحقوا لها. voilà، يلا نبداو مع بعضنا. باهي امي، اي شنو باش نحطو توا؟ باش نحطو شوية طماطم. باهي، قداش هكاك؟ مغرفة وشطر. باهي. الحقيقة طماطم كارتاج عندنا مدة باهية نستعملو فيها، وانا personnellement تعجبني على الاخر، على خاطرها اول حاجة فيش طعمة القروسية حمراء و très très bien concentrée، يعني ما تسحقش باش تحط منها برشا. voilà. باهي، هوني حطينا الطماطم نتاعنا وزدنا شوية هريسة عربي، شوية بالكل. باهي، توا باش نحطو شوية ملح، باش نزيدو شوية كركم. باهي، توا شنو باش نزيدو؟ فلفل احمر. باهي، مغرفه مش معبيه برشا. باهي، توا باش ناخدو شوربة الشعير نتاعنا، حسب تقريب قداه امي؟ 90 غرام. 90 غرام هكا. باهي، توا باش نمرقو بالماء يغلي. voilà، توا امي شنو باش تزيد؟ باش نزيد شوية حمص. باهي امي، توا شنو باش تزيد؟ توا باش نزيدها شوية ثوم وتابل وكروية. مهرسين. باهي، حطها. باهي، توا باش نعملو الكعابر نتاعنا. خدينا نص رطل لحم مفروم. شنو باش تحط فيه امي؟ شوية كركم، شوية فلفل زينة، وشوية ملح، وشوية كليلو زعتر، وطريف فلفل اكحل وطريف نعناع. باهي، حطي. باهي، زدناها شوية ثوم، وتوا باش نحاولوا ندخلوا الفاحات الكل مع بعضها. voilà، كملنا حضرنا الكعابر نتاعنا، حاولنا باش يكونوا صغيرونين. امي شنو باش تحط؟ شوية كلابس باش نرميهم هكاك. باهي، توا الشوربة نتاعنا عندها تقريب ساعة وهي تغلي، و à chaque fois هكا نزيدو نمرقو لها بالماء، وتوا باش نرميو الكعابر نتاعنا. يلا. بسم الله. Voilà، الشوربة نتاعنا حضرت. حطيت شوية نعناع شايح وباش نطفي عليها، c'est bon. Voilà، الشوربة متاعنا حضرت، وايش باش نحكي لكم على البنة، ريحتها بسم الله ما شاء الله، voilà تهبل بالبنة.